السلام عليكم. في الفيديو ده معانا 7 تشكيلات للمتابعين. هنقيم التشكيلات دي على حسب اللاعبين والمدرب والخطة. ولو عايز تشارك معانا في الفيديوهات دي هسيب لك رابط الوصف في اول تعليق مثبت او في الوصف. صلى على النبي ويلا بينا. يا جماعة الخير، دي الخطة الأولى معانا. من حيث المدرب طبعا مجاني، بس أنا جربته الصراحة قوي. ومن حيث الدفاع يعني أنت دفاعك قوي، بس أقدر أقول لك يعني طب دفاعك هيبقى شوارع كده، أنت ما حطيتش غير 2 بس في مركز الدفاع. طب فين الباك ليفت والباك رايت؟ فأنا بالنسبة لي حاول تغير التكتيك بتاع الخطة دي. فأنت بالنسبة لك ممكن تكون حلوة، بس يعني أنا شايفها كده، شايف إنه الدفاع هيبقى شوارع. أنا تقييمي للتشكيلة دي 6 من 10، ولو غيرت التكتيك أو نزلت بعض اللاعبين ممكن يبقى 7 أو 8 من 10. بس كده، يلا نروح للتشكيلة اللي بعدها على طول. التشكيلة اللي بعدها صراحة قوية من حيث الريتنج، قوية من حيث اللاعبين. الدفاع منظم مع حارس قوي، معاه دفاع قوي جدا جدا. بس في لاعبين على الدكة لو نزلت التشكيلة هيبقى أفضل. تخلي مثلا بوسكيتس بدل فان دايك وتخليه خط نص ارتكاز. بس الصراحة اللاعبين أقوياء، ولو عايز خطة محترمة للاعبين المحترمين دول فنزل فيديو 5 خطط جامدين الصراحة، روح شوف. بس تقييمي للتشكيلة المحترمة القوية جدا دي 9 من 10. صلى على النبي لو وصلت لحد هنا، ويلا نروح للخطة اللي بعديها. والتشكيلة التالتة الخطة دي 3116 الريتنج، لاعبين يعني مجانيين، بس برضه في شوية لعيبة حلوة. الخطة بتاعتك الصراحة متوازنة، والمدرب يعني ضعيف، بس لسه يعني حاول تبني وتقوي في التشكيلة الجامدة دي، تخليها أجمد وأجمد. تقييمي للتشكيلة دي 6 من 10 برضه زي الأول، عشان خاطر التنظيم بتاع التشكيلة. صلى على النبي واضغط اللايك الجامد لو وصلت لحد هنا، ويلا بينا على الخطة اللي بعدها على طول. وما تنسوش برضه تعطوني آرائكم في التعليقات. والخطة الرابعة معانا، عفو الله الرحيم، خطة جامدة جدا جدا. معاه هجوم قوي، معاه دفاع قوي، معاه لعيبة بره التشكيلة قوية جدا. يعني بص، صلى على النبي، التقييم للتشكيلة دي 9 من 10. ليه مش 10 من 10؟ عشان خاطر ليه توني أدمز هنا ملاعب توني أدمز في الباك رايت. طيب ليه؟ أنا بالنسبة لي التكتيك والتنظيم بيفرق جدا في التقييم. أنا تقييمي الصراحة للتشكيلة دي 9.5 من 10، مش 9 من 10، 9.5 من 10. عشان عشان خاطر توني أدمز بس. أنت لو ظبطت شوية في التشكيلة دي تقييمي ليها هيكون 10 من 10 من غير أي كلام. تمام تمام، يلا بينا على الخطة اللي بعديها. والخطة اللي بعديها على طول تقريبا كلها جليتشات. معاك الحاج ضيوف، معاك سيرجينيو الواد اللي على الشمال ده، معاك دفاع قوي، معاك يعني لعيبة جامدة الصراحة، منظمة جدا. المدرب ده كويس جدا، والريتنج بتاعه 3165، يعني تشكيلة حلوة الصراحة. تقييم التشكيلة الجامدة الرائعة دي الصراحة 8.5 من 10، أو تقدر تقول 9 من 10، عشان خاطر الصراحة عجبتني، واللعيبة منظمة، وكل لاعب برضه في مركزه. بس كده صلى على النبي ويلا بينا على الخطة اللي بعديها على طول. والتشكيلة الستة معانا اللي مش عارف ليه عاملة كده الصراحة، بس هي جامدة. 3196 الريتنج، لاعبين أقوياء الصراحة، منظمة، دفاعها قوي. بس إيه التكتيك ده؟ يعني حاسس فيه حاجة غريبة. يعني أنا آسف، هي مش منظمة الصراحة. يعني مش فاهم ليه التكتيك عامل كده. فلو شاهدت الفيديو وحاول تكتب لي في التعليقات ليه عملتها كده. بس فتقييم التشكيلة دي 6.5 من 10، لأنها عشوائية ومش فاهمها الصراحة، بس اللاعبين أقوياء. بس كده، ويلا نروح على الخطة الأخيرة والخطة الجامدة الصراحة. الخطة السابعة والأخيرة، مدرب قوي جدا، الريتنج 2231. شايفين التنظيم كده يا جدعان؟ يعني التنظيم والله بيفرق جدا في التشكيل. والخطة دي كل لاعب في مركزه جامد الصراحة. هجومها مش محتاج أي كلام، دفاعها قوي جدا، الدكة ممكن نلعب بها أساسي. الخطة دي تكسب فيديو النهاردة. وتقييم الخطة المنظمة الجامدة دي 10 من 10 ونجم. وانتوا برضو اكتبوا لي رأيكم في التقييم، واكتبوا لي ظلمت حد ولا لا. بس كده، وبكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك المقطع ما تنساش تشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات، ولايك وكومنت جامد على الفيديو ده. زي ما قلت لك، لو حابب تشارك معانا في الفيديوهات دي هسيب لك رابط جروب الواتس في الوصف او في اول تعليق مثبت. ادخل في الجروب وشارك معانا في الفيديوهات الجامدة دي. بس كده، لو وصلت لحد هنا ادعي لي دعوة حلوة في التعليقات، عشان خاطر معايا امتحانات الصراحة والدنيا متلخبطة معايا. بس كده يا شباب، اشوفكم على خير، سلام.